Bonjour mes stagiaires, bonjour mes étudiants, bonjour les élèves. On va entamer avec vous dans ce vidéo un cas pratique concernant le module de la comptabilité de gestion ou bien la comptabilité analytique d'exploitation. Il concerne une séquence principale ou bien le chapitre principal, c'est le cours complet. On va lire l'exercice, l'expliquer, les rappeler le cours, puis entamer la correction. La SA Casa Survière est spécialisée dans la confection de deux modèles de survêtement pour entaille standard. Modèle ordinaire SO fabriqué à partir d'un tissu ordinaire, le modèle de luxe fabriqué à partir d'un tissu de haute qualité. Ça veut dire هاد الشركة كتخلق deux produits. Le produit واحد سميتو SO يعني الموديل اوردينير واحد SL موديل دو لوكس. لو موديل الاولاني كيتفابريكا من الكتان اللي سميتو عادي لو كو تيسو اوردينير لاخر دو هوت كاليتي. بالنسبه ليا في لا كونتابيليتي اناليتيك عندي دو برودوي فيني و دو ماتيير بريمير صحيح وكل برودوي كيتفابريكا اون سول ماتيير بريمير. لا برودكسيون اسوري بار trois ateliers بان الانتاج صيروا لك الانتاج à partir de trois ateliers. Quel l'atelier coupe, l'atelier ensemblage, l'atelier finition. L'atelier coupe هي اللي كتقطع الثوب coupe du tissu. L'atelier l'ensemblage كتجمع ensemblé spécialisé dans l'ensemblage en utilisant des fournitures civiles. Ça veut dire في هذا l'exercice كاينه une matière fourniture اللي هي fourniture divers هي الزطايف ولا السناسل نشوفهم ما قلناش كنسميوها لي فورنيتور دو فير. و لاتولي فينيسيون كتفيني يعني كتنقي باش كتحدهم باش كتحشي في الميكا وتمشي تبيعو. اذا ولكن شاك سورفيتمون كيل سوا لو موديل نيسيسيت 3 متر دو تيسو بيت. كل سورفيتمون كيتحتاج 3 متر ديال الثوب و15 دقيقه د لا مان دوف ديريكت في لاتولي كوب. ولكن لاتولي انصابلا كيحتاج 45 دقيقه و لاتولي فينيسيون كيحتاج 3 مينوت. عندنا اون رومارك يعني نوطي فيه هاد لي فورنيتور دو بير كتريبارتي بين لي دو موديل بين لي دو برودوي فيني بواحد النسبه 70% بالنسبه للاس ال يعني سورفيتمون دو لوكس و 30% بالنسبه لي سورفيتمون اوردينير. نشوفوا لوبيراسيون دو كوب دون ليو بان الكوب هذا لاتولي دو كوب كيعطينا واحد ديشي اللي القيمه الكونتيتي ديالو 20 غرام في كل متر وكنبيعوه ب10 درهم. وحنا شفنا في الكور كيفاش كنطريطيو لي ديشي فوندو و لي ديشي نون فوندو. نشوفوا لا بيريود الخدمه ديالنا هو لو موا دو ماي. هاد لو ديبارتمون عطاتنا فو كومونيك مجموعه المعلومات. بريميرمون هاد لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. كاين لي سيكسيون ابروفيزمون لي سيكسيون كوب لي سيكسيون انسامبلاج فينيسيون ديستريبيسيون. هنا توتو سكوندير سا فو دير هادو كيتشكلوا على لي سيكسيون برينسيبو. سا فو دير في هاد ليكزيستيس حنا نقلبوا n'importe quel exercice حنا نقلبوا على le nombre d'unités d'œuvre ou le coût d'une unité d'œuvre d'après le cours. هاد le nombre d'unités d'œuvre le coût d'une unité d'œuvre d'après une lecture bien détaillée ديال l'exercice هي باش نخرجوا ونوريكم لكم كيفاش نخرجوا في هاد l'exercice. ثاني حاجه l'état des matières et fournitures يعني matière première و fourniture. عندنا تيسو اوردينير تيسو دو لوكس و الفورنيتور ديفير. بالنسبه لشاكان لي تيسو اوردينير عطينا ستوك انيسيال و ستوك فينال. سا فو دير خلينا نشوفوا واش كاين المالي والبوني والكونسوماسيون حنا اللي خلينا نقلبوا عليها. منين نقلبوا عليها داك 3 شاك سورفيتمون نيسيسيت 3 متر ديال تيسو والدقائق في كل اتولي ما نخرجوا لا كونسوماسيون. ونشوفوا لي فورنيتور ديفير ما كاين لا ستوك انيسيال ولا ستوك فينال وكاين الكونسوماسيون نبحثوا عليها وكاينه واحد القدر المبلغ ديال لي شاشا ما عطاناش الكونتيتي ولكن عطانا لو بري توتال. نشوفوا لي شارج ديريكت دو بيرسونيل في كل اتولي ديال الكوب ولا لانسامبلاج ثمن الساعه ديال كل اتولي 12 درهم بالنسبه للكوب لاتولي الكوب و 15 درهم و 13 درهم بالنسبه لاتولي فينيسيون. وماشي عطينا في الطوازيام كاتريمون ليطا دي موفمون دي برودوي فيني. ها هو لي برودوي فيني كاين جوج عندنا ستوك فينال و ستوك انيسيال وعندنا لي فونت وعندنا البرودكسيون. هنايا ماشي نشوفوا واش كاين عاد كذلك الماليو البوني وعاد نديتيرمينيو. وكاين هنا في اتونسيون كاين لي زانكور في لاتولي دو لانسامبلاج بور لي دو برودوي والسورفيتمون اوردينير سورفيتمون عندنا ستوك انيسيال و ستوك فينال وكنفهموا بان ستوك انيسيال كنزيدوه و ستوك فينال كنقصوه.
غنشوفوا الاسئله تقريبا انكملوا الطابلو. ها هو كومبليتي لو طابلو ونديتيرميني لو كو داشا ديال اج الماتيير وديال فورنيتور. انا قلت لكم شي دابري ليكتور. ونديتيرمينو السيب ديال عي ديال لي تيشي لان الفورنيتور ما كاينش ستوك فينال وما كاينش ستوك فينال واللي شريناه نمشي نشوفوا. يعني تقريبا ما كاينش السيب. وانا نقول لكم علاش. وكالكولي لو كو دو برودكسيون دو سورفيتمون يعني le coût de production ديال les deux produits ou les inventaires permanents des deux produits le coût de revient au résultat analytique. بالنسبه للسؤال الاول كنقلوا الطابلو وكنمشيو نقراو ليكزيرسيس مزيانه ونفهمكم بان لو نومبر دونيتي دو في لابروفيزمون كنقراو لا 100 درهم دو بري داشا. كنشوفوا لو بري داشا يعني الكونتيتي فوا لو بري ديال شاك اشا. شنو شرينا بالنسبه لتيسي اوردينير و تو هو كاليتي و فونيتي دو فير عندنا 100000 ها هي. وبالنسبه للاخرى عندنا 8080 وعندنا 10050 كنجمعوا الطوطال وكنقسموا على 100 كتجي 2240 كنحطوها هنايا. وكنقسموا 124000 طوطال على 1200 كتعطينا 100. بالنسبه للماد دو تيسي كوبي بان شحال فابريكينا بالنسبه للاول 4700 وكنزيدوا ستوك فينال وكنقصوا ستوك يعني لي زانكور فينال وكنقصوا لي زونكور انيسيال وكنضربوا في 3 لان كل سوفيتمون كيحتاج 3 مترو ديال تيسو. اذا قطعنا 13500 بالنسبه للاوردينال وهوت كاليتي كذلك نفس الشيء. 5800 اللي صنعناها زائد 600 ناقص 400 ضربها في 3 كتساوي 18 31500. اذا 189 قسم على كتساوي 6. بالنسبه للسيكسيون انسومبلاج سوفيتمون انسومبلاج شحال انسومبل هي اللي بعناهم 4700 زائد يساوي 10500. 210 قسم على كتساوي 20. والفينيسيون اور دو مان دوف كنحتاجو 30 مينوت وحنا عندنا شحال تساوي نقسمو على 60 و4700 فابريكينا كل وحده كتحتاج 30 مينوت كتجي 2305 و5800 هي اللي صنعنا ونضربو في 30 يعني هي اللي صنعناها واللي بعنا يعني ديستريبيسيون عندنا وكنقسموها التوتال كنقسمو على 5000 كتساوي 10. ونشوفوا الديستريبيسيون عندنا سوفيتمون فوندو شحال بعنا بالنسبه للاول 5800 6500 1200. بالنسبه لو كو داشا دي ماتيير اي فورنيتور بالنسبه نتيشو اوردينير تيسو بحال شحال شرينا 10050 ودابري الطابلو 5010 لان ملي لابروفيزمون لو كو داشا اون 100 درهم. اذا شنو لقينا 5000 ضربها في 10 كتساوي 50000 وقسمنا على 100 ها هي. شهاده انا نوريها لكم باش الاخرى نتوما تقلبوا عليها وكيسيون هاي 10000 ونقسموها على 100 كتساوي 5000 في 10 5000 في 100. كنجمعوه
أنا غلط، أنا صح، صافي، أنا صححت. إذا كنجمعو هادو، إذا قلنا شرينا 10,000 و50 و 5000 10 وكنجمعو الطوطال وكنقسمو على، لأن لا بروفيزيون مكتجيش، الحمال مكيتجاش، إذا 10,000 و 550,000 قسمة على 10 كتساوي 55. بالنسبة للأخرى شحال شرينا 8000 نضربها في 80 و 6400 في 10 وكنجمعهم وكنقسمو على 8000 كتجي 88. بالنسبة ما كاينش الكونتيتي، شرينا 100,000 وهنايا 10,000 هي كتجي 110,000. بالنسبة للسيب هو واحد الطابلو كنعمرو الكونتيتي، هنا 5267 و 10,055 هادي كنعمروهم. لونطري هو اللي شرينا وهذا هو ستوك انيسيال. السورتي 13,500 منين جبناها 4,600 زائد خرجناها. شو ديما الكالكول ديرو على الطابلو باش هاهي 4 زائد 300 ناقص 500 كلها كتساوي 13,500. قطعنا شحال نميتو 13,500 هاهي و 1400 وستوك فينا. كنجمعو كنلقاو بان ناقصه 20 هنايا، اذا كنديرو 20. الا كانت ناقصه هنا كنديرو بوني و20. دابا هنا عندنا بوني وكنجمعو هادو وكنقسموها، كنجمعو هادو الطوطال هي 15 وكنجمعو كنلقاو 54.54.54. ميم شوز بور لوط، ولكن هنا عندنا 12 وعندنا 8088. هنا السورتي كنعملو نفس الكالكول، البرودكسيون زائد لي زانكور فينا ناقص لي زانكور فينا، وكنلقاو هنا 1940 كنلقاو هنا ناقص 60 وكنجمعو هادو وكنقسمو على هادو كنلقاو 7.28 وكان 87.20. بالنسبة للكو دو برودكسيون غنصاحبو جوج طابلوات سور فيتمون اوردينار. عندنا تيسو شحال كوبي 13,500 ضربها في 54.5 والفونيتي دو فير قلنا 30% بور اوردينار، 110 ضربها كتساوي 33,000. بالنسبة للكوب شحال نحتاجنا 15، إذا 4,500 ضربها في 15 قسمة على 60، 11 ضربها في 12 لأن دابري لي دوني، والثانية 15 والثانية 13. بالنسبة للجوج 4,700 45 في 60 و 4,730 في 60. هادو دابري ليكزيسيس واحتاج 5 دقيقة، وحده اختارنا 45 دقيقة، وحده اختارنا 30 دقيقة. بالنسبة للكوب وهادو كنشوفو الطابلو، راه ساقط لكم الطابلو وفيه دو برودوي، اذا الاولى 13,500 والثانية تكون 18,000. لونسومبلاج 4,700 وكتلقى 26 10. هادو دابري الطابلو، هادو دابري طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج. كيفاش دينا الداشين 13,500 ضربها في 20 قسمة على 1000 لأن بالمترو حنا عندنا كل متر، إذا هنا كنقسمو على 1000. إذا عطاتنا 270 نضربها في 10 ونديرو لها ناقص. هادي لي زانكور انيسيال كنزيدوها، لي زانكور فينال كنقصوها وكنجمعو الطوطال كنقسمو شحال برودوينا، لا كونتيتي برودوي ما كنجمعوش هادي لا كونتيتي برودوي وكنقسمو كنلقاو 233.8. ميم شوز بو لو سوفيتمون دو لوكس. هنا عندنا 18,000 ولكن هنايا 12 15 13 هنا 26. هادو كنجيبو من الطابلو دو ريبارتيسيون. هادي منين نجيبوها؟ نجيبوها ب 20 قسمة على 100 ولكن عندنا 6000. هاهي عندنا شحال 18,000 ضربها في 20 قسمة على 100 كتجي 30,000. وهادو كنديروها هي انا فهمتكم. بالنسبة للسيب لا ميم شوز. هنا كنشوفو سور فيتمون اوردينار كتلقى 13,000 وكتلقى دابري البرودكسيون. هنا لي زونطري هما البرودكسيون، السوتي هو الفونت شحال 5,800 وستوك فينا 200. ملي كنجمعو هادو كنجمعو كنلقاو 6000 ماشي مشكل. كنجمعو ما كاين لا مالي لا بوني، كنجمعو هادو كنقسمو على 6000 كنلقاو 230 كنركزو هنا 230. بالنسبة لسور فيتمون دو لوكس كنلقاو 12,000 بهاد الثمن و 5,800 هي لا برودكسيون. شحال بعنا 6,500 شحال ستوك فينا 5,000 اذا كنجمعو 7,000 اذا ما كاين لا مالي لا بوني كنجمعو هادو كنقسمو على 7 كتساوي 363. بالنسبه لو كو دو روفيان كنجيبو 5,830 ولقينا ديستريبيسيون لقيتكم في الطابلو الاول 5,800 في 4. اذا كنعملو الطوطال وكنجمعو الطوطال كنديرو هادي في هادي وهادي في هادي وكنجمعو الطوطال كنقسمو على 5,800 وكنلقاو 234. والاخرى بعنا 6,500
لا لو كو دو برودكسيون لقينا 6363 هي السورتي ديال السيب ديال سو فيتمون دو لوك، ومكنلقاش 6500 في 4 دابري الطابلو دو ريبارتيسيون، وكنعملو هادي في هادي وهادي في هادي وكنقسمو على 6500 كنلقاو 340. ريزولتا اناليتيك كنديرو البري دو فون لقينا 5800 بعناها ب 300 دابري ليكزيسيس، و 5800 ضربها في 234 كنديرو هادي في هادي وهادي، ولكن كنديرو ناقص وكنقسمو على 5800 كنلقاو 66. وكذلك بالنسبة دو لوكس كنلقاو 6500 بعناها في 500 و 6500 دابري لو كو دو روفيان 340 كنديرو هادي في هادي وهادي في هادي وكنديرو ناقص وكنقسمو على 6000 كنلقاو 160. ميرسي دو فو اتونسيون، جوسكا بروشان فيديو.